حبايبي، السلام عليكم. دوك نروح لكم ال côté تاع ال décoration. voilà كاين هذو les miroirs، بزاف سقساوني عليهم. le prix تاعهم 575 الف كيما راكم تشوفوا. فيهم l'argenté وفيهم ال doré، حاجة classe bien finie، حاجة moderne. كذلك كاين هذا le modèle جاي rectangulaire ديال 425 كيما راكم تشوفوا، toujours argenté وال doré كيما راكم تشوفوا فيهم. voilà هذا ال modèle argenté وال doré. كذلك دخلونا هذه les tables، عندكم le prix تاعهم، مش بزاف سقساوني. هذا ديال 375 الف، soit ديروا فيه حوايج، soit les jouets تاع الاولاد، soit تستعملوه comme chaise كيما نقولوا كرسي. شوفي يتحمل الثقيل عادي كما راكم تشوفوا، voilà عادي، ماشي موديل يتخاف منه. كذلك كاين هذا الموديل دخلنا ديال 345، هذا شغل ما فيهش ال vide بزاف، كذلك solide هذا ال moyen تاعو. وكاين هذا ال modèle le prix تاعو 560 الف هذا الموديل. كاين هادو les coffres 3 pièces، le prix تاعهم 258، الصغير وال moyen والكبير. كذلك هادو les bouquets تاع الورد، هذا ديال 170 الف هذا الموديل، على بعضها من 170 الف هذا الموديل كيما راكم تشوفوا. كاين هذا الكادر 245، هذا le modèle simple كيما راكم تشوفوا فيه. كذلك نكمل لكم la suite منا عاودو ندورو نرجعو من هنايا. عندنا هادو les cadres 3 pièces ديري 485، ديال الكبير وال moyen والصغير، وال dessin هي toujours يختلف كما راكم تشوفوا. كذلك دخلونا هادو les petites plantes، هذا الموديل 58000، هادو 58 الصغار، وهادو كبار le prix تاعهم 98000، هم les modèles 98. كذلك دخلنا هذا ال modèle bien pesant، هذا الموديل شباب بزاف داير 78000، هذا الموديل فيه les couleurs بزاف. كذلك هذا الموديل داير 65000، modèle bien fini تاع réel هو artificiel، modèle شباب بزاف. دخلنا كذلك هذو les bougies ب les goûts بزاف، فيهم بزاف les goûts، دايرين 45000، موديل شباب بزاف. كذلك كاين هذو les produits les bougies toujours دايرين 47 هذا الموديل. عندنا هادو الصغار دايرين le prix تاعهم 10000. كاين هذا ال modèle parfumé كذلك دايرين 12000 كما راكم تشوفوا فيهم بزاف. كذلك كاين هذا le modèle le prix تاعو 12000، فان غير toujours غير les bougies. كاين هذا le modèle 15000 les bougies، هذا الموديل داير le prix تاعو normalement 15000 فان واش le prix فيه. وكاين هذا كبير 22000، 22000، toujours فيه les couleurs، فيه ال rose، فيه الروج، فيه كاع les couleurs، هذا 22000. عندنا كذلك منا هذه les veilleuses اللي دخلونا كما كنتم تشوفوا présentation. كاين هذا الموديل ديال 125 moderne شباب بزاف. كاين كذلك هذا الموديل ديال 132000، فيه blanc وفيه noir. كذلك كاين هذو les lampes دايرين 142، 142 الف هذا الموديل. كاين هذو الموديل كذلك تاع les bougies، هذا ديال 165، فيه بزاف les couleurs كما راكم تشوفوا فيهم، تاع les jardins، تاع les cuisines، les balcons كيما طلع لكم. كاين هذا الموديل 185، les chandelles toujours هذا الموديل 75000 la pièce. وكاين هذا deux pièces 105000. وكاين هذا الموديل 65 les deux pièces. كذلك les plantes، كاين هادو les modèles من هنايا كما راكم تشوفوا، هادو الصغار هذا 75، 75000 هذا ال modèle voilà. كاين كذلك هذا le modèle دايرين 65. كاين هذا الموديل تاع le prix تاعو 38. كاين les bouquets هادو تاع les fleurs، هذا 218، هادو كاع presque 218 من هنايا كيف كيف، prix واحد 218. كاين هادو les modèles صغار simples دايرين 38000، 38000. كاين ذو الحاجات تاع décoration les cuisines، les salles de bain، هذا ديال 72000. هكذا le modèle 98 راكم تشوفوا، هذا الموديل 70000 هذا الصغير. هذا الموديل كذلك داير le prix تاعو 88. normalement هادو هما la majorité تاعهم. ونقول لكم السلام عليكم الى فيديو اخر.